بسم الله الرحمن الرحيم. يسر موقع أنا السلفي أن يقدم لكم هذه المادة. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، إمام وهو في الركعة الثانية من صلاة العصر تلبس عليه أنه نسي قراءة الفاتحة في الركعة الأولى، فماذا يفعل؟ وما النتائج المترتبة على ذلك بالنسبة للتشهد الأوسط إذا كانت الركعة الأولى باطلة؟ إذا تأكد من ذلك وليس مجرد الشك، لأن الشك في العبادة بعد أن تتم لا يعتد به، لا يعتبر لفتح باب الوسوسة، لأن الإنسان إذا كان قد أدى العبادة فسوف كلما فكر مثلا في أن بالأمس ربما هل قرأ الفاتحة أو لا أو نحو ذلك فيفتح باب الوسوسة، لأن الأمر قد مضى. لكن إذا تأكد أنه نسي الفاتحة في الركعة الأولى فعليه أن يأتي بهذه الركعة الثانية، الآن أصبحت هي الأولى له، لأنه يجب أن يأتي بالفاتحة أولا ويستمر فيها ويتشهد التشهد الأوسط في موضعه بالنسبة له، ستكون الثالثة عند الناس، وعلى الناس أن يقوموا ينتظرونه لأنهم لا يعرفون هذا الأمر، سوف يتابعون هذا الإمام، وإذا جلس للتشهد الأوسط فسوف يقوم الناس في قياما ينتظرون قيامه بعد أن يسبحوا له. فإذا جلس في التشهد، فإذا يعني قام إلى ما يظنونه خامسة، جلسوا هم في التشهد الأخير وانتظروه حتى يأتي بالركعة حتى يسلموا معه، والله أعلم.